بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي الطلبة، كيف حالكم؟ كيف الصحة؟ درسنا اليوم 56. في هذا الدرس سندرس القسم التعليمي، بمعنى القسم الذي يدرس فيه العلوم الشرعية والدينية. فتعالوا نستفيد من هذا الدرس المفيد والجديد. فيه من الكلمات ما لا يمكننا أن نستغني عنها. بسم الله الرحمن الرحيم. القسم التعليمي يعني العمارة التي بنيت للتعليم، بمعنى هناك الصفوف أو الفصول يجلس فيه الأساتذة والطلاب ويتدارسون فيما بينهم. الأستاذ يدرس والطلبة يدرسون. درس يدرس درسا ودراسة، ودرس يدرس تدريس. المدرس والدارس، هذا هو الفرق بين الطالب والمعلم. فانظروا، هو يقول هذا المبنى. هذا المبنى بمعنى هذه العمارة. هذه العمارة من المباني الفخمة، من العمارات الفخمة. فخمة بمعنى العظيمة الكبيرة الواسعة، هذا معنى الفخمة. فخمة يعني مفخم، واسعة وكبيرة. في المدرسة ليسع، لام تعليل أو لام علة، لام العلة، لام السببية. لماذا هي فخمة؟ ليسع العدد الأكبر. ليسع تاکہ اس میں آ سکیں، تاکہ اس میں يعني پیوست ہو سکیں. فهذا المبنى من المباني الفخمة في هذه المدرسة ليسع، تاکہ وہ اتنا وسیع ہو، العدد الأكبر من الطلاب يدخلون في هذا البناء أو في هذا المبنى. طيب، حتى يسعهم، حتى يشملهم، حتى لا تكون ضيقة عليهم. فالعدد الأكبر معناه العدد الكبير والكثير من الطلاب، فهو الأساس في المدرسة. القسم التعليمي وهذا المبنى هو الأساس في المدرسة، حيث جهزت فصوله بأحدث الوسائل. يعني جهزت بمعنى أعدت تیار کیے گئے ہیں. فصوله بمعنى صفوفه. هذه الصفوف وهذه الفصول جهزت أو أعدت بأحدث الوسائل التعليمية. أحدث بمعنى يعني الأقرب، الوسائل القريبة، الوسائل المعاصرة الموجودة في زماننا هذا. بمعنى هذا الفصل مبني فيه رخام، فيه مروحة، فيه الدواليب، وفيها جميع ما نحتاج إليه في هذا الزمن. مثلا كما قال هنا أحدث الوسائل، بمعنى استخدمت التكنولوجي الجديدة والتقنيات الجديدة، المهارات الجديدة في بناء هذه الفصول وهذه الصفوف. أحدث بمعنى حديث، الجديد، الوسائل التعليمية. وقد ألحق بهذه الفصول المختبر الذي تكون فيه التجارب العلمية. الحاق کیا گیا ہے ان فصول اور ان کلاسوں کے ساتھ ایک ایسا نگران، ایک ایسا مختبر. طیب، الذي تكون فيه، کہ جس کے اندر ہوں التجارب العلمیہ، کہ اس کو جو ہے نا التجارب العلمیہ فيه موجودہ. مثلا هذه الفصول فيها ماذا؟ كتجارب الفيزياء، فيزياء physics، هذا العلم physics. فمع هذه الفصول هناك
المختبر بمعنى لابورتري. فهمنا؟ المختبر بمعنى فيه تجرى التحليلات كأشعة السينية وغير ذلك. فهذا المختبر هو فيه تكون التجارب العلمية حتى الطلبة يطبقون ما تعلموه في هذه الدراسات وفي هذه الفصول، فالتطبيق العملي ضروري. فيقول المختبر هو لهذا الغرض، كتجارب الفيزياء، درسنا الفيزيكس، والكيمياء كيمياء كذلك، والحيواني والنباتي. وقد ألحق بالفصول، ومع الفصول هناك إلحاق أي شيء، أيضا غرفة الحاسوب. فهذه الفصول كما ذكر سابقا بأحدث الوسائل التعليمية، فلذلك هناك عندنا مختبر كذلك، وعندنا غرفة الحاسوب كذلك. وقد ركبت فيها الحاسبات الحديثة التي تعمل بكفاءات عالية لكي يواكب الطلبة التقدم الحضاري الذي تعيشه الإنسانية في عصرنا الراهن. معنى هذه الجمل: بالفصول الدراسية ألحق غرفة الحاسوب، فيه حاسوب، وينبغي لكل طالب في هذا الزمن ولكل رجل إذا يريد أن يتطور أن يتقدم في هذا الزمن تعلم الحاسوب، لابد أن يكون له إلمام وشغف، وأن يعلم شيئا من الحاسوب فيكتب فيه ويستفيد منه. لذلك هناك غرفة الحاسوب، وقد نصبت فيها الحاسبات الحديثة. الماكينات الحديثة والجديدة التي تعمل بكفاءات عالية معناها يعني في وقت قليل هو يزيدنا ويرقينا، نستطيع أن نعمل عمل شهر في أسبوع، مثل هذه الحسابات الحديثة، لكي تاکہ یواکب الطلبة، تاکہ طلبہ کرام جو ہیں وہ ایسے محنت کریں اور آگے بڑھنے میں سب سے آگے رہیں، تاکہ مقابلہ ہی رہے، ان کا تنافس رہے۔ التقدم الحضاری، جو اس زمانے میں ایک تقدم ہے، ایک ترقی کی ہوا چلی ہوئی ہے، اور حضاری کہتے ہیں الحضارہ، یعنی کما نقول هناك حیات فی القریہ وهناك حیات فی المدینہ، ولكن الحضارة يعني المجتمع الموجود، المجتمع معاشرة. ففي زمننا وفي هذه المعاشرة وفي هذا المجتمع الناس يتقدمون ويستخدمون التقنيات الجديدة، فلذلك التقدم الحضاري الذي تعيشه الإنسانية في هذا الزمن في عصرنا الراهن، في هذا العصر الموجود، الراهن بمعنى الموجود في هذا عصرنا الراهن. ففي هذا العصر نحتاج إلى هذه الماكينات الجديدة والتقنيات الجديدة حتى نستطيع أن نتقدم في أسرع وقت ممكن، فلا نكن متخلفين من بل علينا أن نتقدم ونستعمل الأشياء الحديثة والجديدة، ولا نكن من المتخلفين. هذا هو درس القسم التعليمي، القسم الذي يعلمنا. ففيه درسنا الفصول هي جهزت بأحدث الوسائل. لماذا ألحق بهذه الفصول المختبر لابورتري؟ تكون فيه التجارب العلمية، التطبيق العملي، الطلاب يجتهدون وهم يجربون أشياء جديدة كتجارب الفيزياء والكيمياء والحيواني والنبات. فالحيوان كذلك يعملون عليه ويتعلمون عندما يأخذونه لهذه التجربات الخاصة، والنبات كذلك. فهذا الدرس كان درسا موضوعه القسم التعليمي. لا ننسى أننا نتعلم من خلال هذه الدراسات الأمور الجديدة. مثلا عندنا هنا أجب عن الأسئلة، فهل لك أيها الطالب تستطيع أن تجيبنا كم فصلا دراسيا في القسم التعليمي لمدرستك؟ فأنت تستطيع أن تقول عندنا 10 فصول، عندنا 10 فصول
ہمارے پاس 10 کلاسیں ہیں۔ کم طالباً یسع الفصل الدراسی فی مدرستک، آپ کی ایک کلاس میں کتنے طلباء کی گنجائش ہے، کتنے طلباء آ جاتے ہیں۔ کم طالباً یسع وسع یسع، فنقول فی صف یسع 50 طالباً، 50 طالباً فی صف واحد، ایک کلاس میں 50 طلباء تقریباً آ جاتے ہیں۔ ما ہی تجہیزات فصلکم، تجہیزات الاشیاء الاجہزہ، الاجہزہ یعنی آلات، نئی ٹیکنالوجی۔ ما ہی الاجہزہ، ما ہی المکینات، ما ہی الوسائل فی فصلکم، اذکر اہمہا۔ فأنا اذکر جہاز الحاسوب، أنا عندنا الحاسوب في كل صف، هذا جيد. هل عندكم معمل للتجارب الفیزیائیہ معمل مثل المختبر، لیبارٹری کا تلا عمل کرنے کی جگہ، معمل عمل کرنے کی جگہ، للتجاربی تجربوں کے لیے، الفیزیائیہ والکیمیاء ہمارے پاس ہے۔ هنا قلنا هل خصصت ادارة مدرستكم غرفة خاصة بالحاسبات الآلات التي تحاسب؟ هذا الدرس كان إن شاء الله، وسنأخذ درسا في مستقبلا دورات المياه ومحلات الوضوء. فإلى اللقاء إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.